خرج رحمه الله العبقري الحسن الثاني وكفر الخميني. مع ذلك انا ما تنبغيش نهضر في الدين لاني ما تنفهمش، ما كنلوحش راسي لشي حاجة ما تنفهمش فيها اللي نتحشر باش نكونوا مستفين. ولكن انا كنبط ديال ايران ما يجيش يصهيني انا، اللي بغى يكون الشناق ديال ايران وديال الشيعة الخمينيه ما يجيش يصهيني انا. ما كنهضر في الدين، ما تنفهم فيه، كنصلي ونقطع، ما كنصدقني دخلني انا في اسرائيل ولاش دخلني في هذا اسرائيل. نحن انا بحال مالكي في القضية الفلسطينية، علاش تحولوا الموضوع من حنا باغيين نهضروا على ايران واش تدير لينا ودعمت بوليزاريو وطاحوا مغاربة بسلاح وبدرونات ايرانية في الحدود؟ علاش انت غتجي عليا تبدا تقول لي اسرائيل ضربت؟ نعم حنا عارفين التوجه ديال بلادنا، علاش تحولوها لفلسطين واسرائيل؟ علاش تحولوا الموضوع المقاومة ديال حماس؟ شكون اللي قال لكم حنا ضد المقاومة؟ حنا ضد. اختي مريم ما يمكنش نسمعوا الخل على ودنينا وخصنا نسدوا المايك ونبقاو مربعين يدينا، هذا عيب. الا انا تنحترم الركاب. تقيدي ملي توصلك المداخلة. ما قدرتش اختي والله باش نبقاو نتصهينوا وربما نهضروا على مثلا الجزيرة دارت لينا ردونا اماراتيين، كنهضروا على ايران اللي تتعادينا ينوضوا يصهينونا ويردونا كنسترز بزاف. ما يمكنش انا غنربع يدي ونسكت. اهانه الناس راه ماشي حق مكتسب، راه كاع بارعين في التهجم والتطاول والشخصانه. ولكن ملي تنحترموكم احترمونا، ملي تنديروا بوجه، ملي تنشوفكم كديروا الخطابات ديال الهرطقات ديالكم ما تنجيوش نقزوا عليكم. حنا ماشي صبابط. اللي بغى يكون الصباط ديال ايران ما يجيش يصهيني انا، اللي بغى يكون الشناق ديال ايران وديال الشيعة الخمينيه ما يجيش يصهيني انا. ما كنهضر في الدين، ما تنفهم فيه، كنصلي ونقطع، ما كنسترزق بدين، ما كنسترزق بالقضية الوطنية، ما كنسترزق بفلسطين، ما كنسترزق بامارات ولا قطر. ملي خرج سيدنا تيقول، ملي الدولة المغربية تتقول لكم التضامن مع الخليج، حتى ديك قطر اللي ما تنحملهاش ما تنهضرش عليها، ما تنقول علاش ما يردوش، علاش يردوا. واش عباد الله عيب انا كنشمت في نظام الملالي وهو يدك؟ واش اختي مريم عيب؟ انا بيني وبين النظام الملالي ثأر دم بعيد، ناهيك على الدين اللي خرج رحمه الله العبقري الحسن الثاني وكفر الخميني. مع ذلك انا ما تنبغيش نهضر في الدين لاني ما تنفهمش، ما كنلوحش راسي لشي حاجة ما تنفهمش فيها اللي نتحشر في الزاوية. ولكن انا كمغربيه بسيطة بنت الدرب، علاش غتجي انت تهجم علينا الا انا كنشمت في نظام الملالي النجس اللي هو ماشي ضد الدين، هو ضد الانسانية.